خويا بغيت ندير محتوى في تيك توك محترم وراجلي ما بغاش، شي طريقة نقنعو عافاك. عمرنا شنو؟ عافاك، عمرنا 24. واش عمركم 24؟ كيفاش؟ انا تاعي الملعب. ديري محتوى ما تزوينيش فيه وجهك. ما فهمتش هاد المحتوى الزوين اللي كتقولي انت، راه تقد يكون بان لك انت زوين ويكون هو خايب، فهمتي؟ باش نكون واقعيين. طلع لي تعليق انا. رب العالمين. واقفة على الطلاق حيت ضربني، جبت دارنا كيطلب فيا نرجع، كاين إهمال بزاف من جميع النواحي. اش ندير؟ رجعي لدارك، رجعي لدارك اختي، رجعي لدارك وتهلاي في راسك. الاهمال انت سبابو، انت عاد ضربك، نتي غضبتي، كون مشيتي للكوميسارية كون ربيتي ورجعتي ووليتي عايشة قايدة. انت ماك غادا لداركم تجري داركم، اش بغاوك؟ عندك ميمي داركم غادا بالفلوس ولا غادا بولادك تجري؟ اش بغاوك ولا اش غتستافدي؟ غدا تظلام عليك الحياة وتولي تقلبي على الوانيس. ايوا واش غنقلبوا على واحد في الحرام؟ اش غير ساهله نلقاو واحد احسن من الراجل اللي كان عندنا زعما؟ الواقع هذا لا ماشي ساهل. الراجل ديالنا نربيوه ونكملو معاه، مطلقوش حنا خاصنا ندفنوه. مات الله يرحمه، مات الله يرحمه، نطلقو ونخليه غادي برجليه وبعقلو؟ لا ما يمكنش، فهمتيني؟ الله يسهل عليك. ياك لاباس؟ تقعدي شوية، تقعدي تقعدي، عقليتك قديمة قديمة، ضربتي غدا لداركم قديمة. شي عا كتهضري معايا كنعرفك انا شكون انت. عقلية ديالك ديال السبعينات ديال الخمسينات، تصلخت تصرفقت هزت حويجه مشات لدارهم. لا فك مشكل في داري. كون مشيت للكوميساريه درت ليه محضر كره بدا يطلب هو وامه، ونخليوها غير بيناتنا، ما نمشي لدارنا. انا نمشي لابسه لها مزيان ومعكر، ما معكره ما والو، ومقاده وهزه السويك ديالي وطق طق، وناكل معاهم اللي قسم الله. ومن بغا نمشي نعطي لهم واحد 4000 ودايره رويحه زوينة. هذه هي النظرة اللي بغاتك تشوفك بها امك وباك. نظره اخرى ما بغاوهاش حيت ما مستعدينش ليها، وبارك كافحوا وكبروا باش تزوجوك. الله يجعل البركة اختي، سيري naviguer روحك. تعرفتي وحده والله ما بغات تنازل، كتصيفط كتصيفط كتصيفط. كمان راجلي تخاصم معايا. كمان راجلي تخاصم معايا قدام ماما، كنا عندها عطلة وولات كتحرش فيه باش يطلق. شنو عند ماما؟ إيه هي قردة. انتي غادا عند عكوزتك وجالسة عطلة، اش بغاتك؟ وبغيتي حتى ديري فيها الشابي. انا كاينه شي وحده كتمشي عند عكوزتك كتجلس عطلة، ما كيهبيله. اش بغاتك انتي؟ الناس اش كنوصيكم انا؟ الا اقتدى الحال وبت شي ليلة غدا، لا ما يمكنش ليا، ما يمكنش ليا نبات. وهادشي من الاول غادا جالسة اشناهو لابسه بيجامه، لابسه بيجامه وغادا الكوزينة جاية، غادا الكوزينة جاية، والراجل ناعس فوق السداري وتي ناعسه فوق السداري، ها وحماضيتي ما عمتي ما دوشتي، راجل ساخط عليك وتجي تمك تحراس صافي وليتي كتباني لي بحال خالته. باش غتشديتي؟ يلا شنو هي الحاجة اللي غيخليه يشوفك ولا يراعي لك؟ وليتي مفقوس، هو مفقوس مفقوس. نعاود لك تبكي. اشنا هي الحاجة اللي غتخليه يشفع لك بحال ما هكاك؟ ما فهمتش علاش جالسة تي عند عكوزتك. كاين شي وحده بعقلها كتجلس عند جلوس؟ الناس كيهربوا، تي غادا مدوزه عندها عطله. ياك لاباس اختي؟ ما عندها الجنه. والله واخا تكون عندها الفيرما ب piscine، الفيرما وتعطيك عوده دير ترك لك ان شاء الله في هذا النهار، ما تمشيش عندها. تي قلبتي على قرد سمك. حنا في الغربه، واخا تكوني في السمكة ما تجلسيش عندها، ما تجلسيش عندها اختي، الله يرحم لك الوالدين. سيري جلسي في دارك، زعما تمرضي ما يجيك انهيار عصبي، ما تجيك بول تبول لا ارادي، بولي اختي في الفراش وقولي لهم رانا مريضه وسيري باتي في دارك. راه كاينين الحلول. تي حادقه فيا انا، باغا تشرحي لي انا في الغربة كامل طاك الجهل. تكوني في الغربه، تكوني في المريخ، تكوني فما كنتي، اللي كنقولها لك انا ديريها، حيت هي اللي خدامه لك. طلبتي استشاره جاوبتك، ما تفسريش ليا الله يرحم لك الوالدين. ما كنباتوش عند عكدوستنا، كندوزو ليلة لا اضطرينا صافي الله يعاون. جاني تبول لا ارادي، بولي لما فوق السداري تجري عليك. سيري اختي، لا ما عرف، ما حبستش البوله، ما حبستش كي غندير؟ شوهي هادي والله ما يقولوا بواله ولا غطلقي. اما حسن عكعوك بانت لينا بواله يجمعوا طول العام تنسى تي غطلقي دابا. يلا سيري بركي، انا في الغربة الله يعاون الله يعاون. كاين بعض المرات راه كيكون وراثي. طلعي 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 لي اختي تعليق، طلعي راه غيفقسوني هاد الناس هادو. راه والله ما بغيت تفهموا الحياة كيفاش غاده بالله، والله ما باغي نتفاهم. غاده مخرجه عينيها عند عكوزتها، وفي نظرك انت غادا عند عكوزتك عطله. هاد العكوزه هادي اللي غادا عدتي اشنو غتبقى طيب لك وتحط لك تاكلي وتنعسي، عطيك بيت النعاس، غتمشي خدامه. علاش غادا عندها؟ النهار الاول بيقول لك يلاه نمشيو ندوزو الغرزه عند ماما، الغربة عند العطلة عند ماما، قول لي لا خويا اش من عطله عند ماما، خليني انا عسان. لا لا ma chérie، لا علاش نمشيو عندها؟ لا خالتي مسكينه على صحتها على قدها، ما نمشيش عندها انا ولادي نرونها، ما نمشي. الا بغيتي نمشيو نجيو نمشيو، لا خليني في داري وحمد الله وشكري، وتغطاي وتكسلي وحمد الله وشكري. واش هادشي وليتي دابا غادا فابور؟ احلى سوسو في العالم، الله يعطيك الصحة كلامك معقول. حنان اختي راه ما كيسمعوش حنان، راه نعاود لك تبكي يا حنان. واختي حنان راه ما كاين شي، راه والو. واش هادي خاصها 16، هادي غادا عاد عكوزتها. الناس كيهربوا كينقزوا من الشراجم، كاين اللي سمحت في ولادها، كاين اللي سمحت في حياتها، كاين اللي تشردت وهي غادا عده بغات دوز عده ال congé. هاي هاي والله واخا تكون في مكة ويكون بينا وبين الكعبة عشبر ودير لك الكوارث توريني انا ما عادش بغيتك. تي صابحه ناعسه وهي تسمن لك مريضه. عطله ما عطله ما والو، غادا خدامه. انت اللي غيستافد منها هو راجلك، غيتلاقى مع صحابو القدام ومع صاحبته ديال الدرب ديال شحال هادي، هو اللي غيستافد منها. انت ما مستافده حتى حاجة. طلع لي تعليق، طلع طلع المشرفة الله يرضي عليك، كتبقاي سهرانة معايا. سيري دريات كلشي توليب القلوبه وكلشي المشرفة، احلى خت كمال في العالم. سي طادير حبي حبي اختي حبي يا سعدي يا فرحي اختي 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 اختي. مشرفة عافاك خويا، خطيبي ما تيعاملنيش مزيان ونتخاصم معاه، بغيت تخلصني. انت عارفه البيرو غطا، نعاود لك تبكي خودي كلشي. عاودنا على التيك توك مشينا، نعاود لك تبكي. سكتي سكتي سكتي، تي بخصوص الحرام سكتي. جوجناك ونخلصوك، يعطيك الجهل. سيري حيدي. وتي السيدة بقات معانا وكبرناها، واخا هي كبر مني، عاشت وجوجناها ومشات لدارها وعايشة الحياة السعيدة مع رجل كريم. نهار وليت انا دخل سوق راسو. نهار عرفني قال لي اخوك ناري. ونخلصوك ياك لاباس؟ والله يمك تنطلقك، بقاي والله تنجيبك حدايا، انا تولي دايره حدايا ال live، ندير ناري نقدم ماطري. انا راه الصقعه كنت الخطه. احلى سهام في العالم، الله يحفظك ليا مريوم اختي عزيزه عليا، هذه هي اللي تابعه انا، هي كبر مني. الحب الحب اخوتي الحب. مزيان حصلتك خوني وبغيت نفتخو عاد نتفارق معاه، كي ندير؟ ما صاحبك ولا راجلك ولا راجلك وصاحبك، راجلك طريقة وصاحبك طريقة. طلع لي تعليق وحدي مع هادي اللي راه كيخونها وبغات تفتخو، هي تا خانة عاد بغات تفتخ، عاد واش فاقت؟ هي خاصها تفتخو قبل، كون كان فاتخة كاع ما يشيط ليه اللي يعطي لصاحبته. مكتوبي عالي. علاش الراجل مني كيطلق كيبقى سنين باش يتزوج، كيكون معقد؟ واش كيتعالج من العقد صاحبها؟ واخ الله، ماشي كاع الرجاله، ماشي كاع الرجاله، بالعكس بالعكس، الراجل ملي كيخرج من علاقة فاشلة يقد ما يرتبطش، يعني ما يعلنش الزواج ولا ما يكونش شي حاجة يعني عقد مباشرة، كيبغي ينسي هو مرة أخرى، ماشي بالضرورة أنه يرتبط معها رسمي. أنا نأكد لك هذه، بالعكس اللي كيعطلو ماشي هو كيكون معقد من الزوجة الأولى، اللي كيعطلو هو أن كيتوفر ليه بزاف بدون مسؤولية، فهمتي؟ كيتوفروا ليه نساء بزاف بدون أنه ياخذ مسؤولية. هو اللي كيبعدو على أنه ياخذ خطوتين في الزواج هو الارتباط وداك يعني المسؤولية اللي كانت عنده تجاه هذيك المرأة ودوك الولاد. أما لا، هي مباشرة كيمشي يرتبط، مباشرة كيدير علاقات جنسية صافي، وكيبقى غادي على داك الهيت. اللي كيعطلو على الزوج هو هذيك الطريقة اللي كيتبع، مادام هو موفر ليه كل شيء، علاش كيقول انا غادي نتزوج بوحده والمسؤولية وطير ودير ودير ودير؟ صححت لك هاد المعلومة. جاوب هاجر، طلع لي هاجر. كاين هنا والله تشوف هادشي كنتوش عارفينو زعما. الارتباط كيكون اما كيطول. علاش كيطول؟ علاش هو غيعاود يرتبط عاوتاني؟ علاش هو اصلا تزوج؟ هو كان عقله صغيور، هو اللي خلاه يتزوج المرة الاولى هو النكاح، ياك؟ ومورا النكاح عرف كاينه مسؤولية وكاينه تريكه وكاين دراري وكاين طانو تنطلق، ما يعاودش عاوتاني يدخل، حيت قبل ما كانش عنده العقل اللي عنده دابا، فهمتيني؟ يعني السبب حتى كي يعاود يرتبط هو ارتباط الزواج بالمسؤولية، ماشي حيتاش. ما كيجيبش شنو، ما كيجيش، كيخرج من الخدمة مع 10 وما كيجي حتى 2. ملي كان نهضر كيقول لي غير مع دراري في القهوة، ما كاين فلوس والو. واش بركك معايا اختي؟ اش بركك معايا؟ يخرج مع 10 الليل ما يجي حتى 2 كينعس، كيخرج عاوتاني مع 8 يجي حتى 2 ديال الليل. اشنا هو؟ ما كاين لا فلوس لا دنيا لا حياة، صافي اختي نقطة نهاية. عندك مع شي ولاد هاجر؟ واش نصنعو حنا؟ هو انت هاد المجهود اللي غديري هادشي. دابا راه شحال من وحده كدير مجهود كبير باش تصلح واحد، كنت دير مجهود باش تصلح راسها غادي تلقى راسها مخرج. تي لاش تي غتصلحي واحد ليه ليس سهل فمو؟ تي مالك؟ صافي حيدي دوري مية، صافي صافي احو بردات، غنساو نمشيو نخدمو حنا في شركة ب 2000 درهم، غادي غنقادو راسنا ونمشيو للحمام ونمشيو للصالون ونخرجوا مرة في الشهر والحياة كتستمر وصافي وصافي. شنو دبري شي واحد عنده كيطار يغني لك تليفوني بيرن. عنده ولد، اش عنده ولد. هاد الضحية هما الولاد. تفو يخ على حياة كي داير. هذا هو المشكل، عندها ولد المشكل، هذا هو المشكل. عندها جوج كاع. اختي الحل ديالك راه قلتو، ولد ولا جوج ولا ثلاثة، الزبالة حيديني. حنا على قد الحال، راجلي داير ال salaire لمو، جات عندي شهر كرام والو تزيدني انت عايش بخير. شتي وفا سلاف وصفات انتصار، يا ودي انتصار ماشي اسم على مسمى. كبتي على راسك وعلى راجلك. ما سمعتيش تي بمرقة باي باي، كون درتي مرقة باي باي وراه هي قالت لي وليدي هاد ال salaire ما تعطيش ليا، كرمتيها وعاد بالي راه كرمتها امو، راه كتقول ولدي اللي موفر ليها. الله الا وفا سلاف. ايوا جبتي الغوت، كون درتي لها مرقة باي باي كوراك بخير، كوراك هانية مع قبك، ماشي مشكل. واخا يقول لها اللي قال لها، هادشي ما كيعنيش انه غيعطيها، فهمت؟ خرجي من الموضوع، خليه منو لمو، خليه منو لمو، ما غاديش يعطيها هو حيت عارف اشنو كاين. الحاجة الوحيدة هاد الايامات بدي تدخلي الدراري في المصروف، فهمتي؟ خاص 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 خلي بينه وبين امو هداكشي. ونقول لك واحد القضية نقولها لك انا كنصيحه نعطيها لك، ما كايناش شي حاجة كتعطى للوالدين وكتضيع عن تجربه، والذي لا رب سواه، باش ما نكونش منافق. ما كايناش شي حاجة كتعطى للوالدين وما كترجعش، خليه بينه وبين امو. انتي درتي الواجب ديالك، ياك درتي الواجب كامراة صالحه، جلسي وتبتي صافي، خليه منو لمو، ما دي لا شو راه كما تدين تدان، الصمت راه كدور. الله يسهل عليك اختي، اش اللي قدرني الله نقولو لك. شكون اللي ما عندهاش الاولاد؟ عافاك اختي المشرفة طلعيني، لقيت راجلي عند ticket ديال ال resto وما جا حتى ل5 الصباح، كان مع الصاحبة، خلص 1000 درهم. هاي هاي أم جاد وفيصل، ياك والفضل لله. ها هادو هما اللي كيقتلوني انا، ها أم جاد والفضل لله وفضل الله، ياك ياك. ايوا راه مشى عند العكر، مشى عند العكر وعند ليميش وعند الرويح، فهمتي؟ انتي باغا تقتصدي، انتي باغا تكبري ولادك وباغا تزيدي ليه فلوسو، فهمتي؟ وباغا تفرشي الدار وباغا تصاوبي الكوزينة، فهمتي؟ قتلتي عا بالصلايه، فهمتي؟ صلي لربك، مرحبا، اوقات راه خمس الصلوات، فهمتي؟ وراجلك راه عنده حقوق، عمتي طامونيه، مشي عند العكار يشم ريحه زوينة، واش لا دنيا لا دين، هو جهنم داخل له، داخل له، والله ما يدخل غادي. علاش هو ما تمتعش في الدنيا؟ شو واش داير في حياته؟ كاين اللي كيشفر، كاين اللي كيشفر. دابا نقول لك واحد القضية، حتى انا عاشرت واحد الرجالة، واحد القوم ديال الرجالة كيقول لي كامل انا كندير حرام في خدمتي. انا كنشفر هذا وكندي لهذا، وكيفاش انا غنخلص لمرتي؟ يعني انا جهنم داخل لها. والله ما استمتع بحواء، حواء مقلبه. شي الاعتقاد كي داير هادشي. الفضل لله ولا الفضل لله. انت اختي بغيتي الجنه، هو تدي هنا ولهيه، انت سيري استافدي من. راه نقول لك اللي كاين، انا راه نقول لك اللي كاين، راه الوحيد اللي غيقول لك هاد الهضرة هو انا. خاصك تقتنعي بها. صلي لربك، صلي لربك. راجلك عنده حقوقك، حقوق ديالو حتى هو عنده. شغلك هذاك الشيء اللي عطاك الله. ديري الضفار وحيديهم وسيري تصلي من الاخر. صوبي شعرك، صوبي عينيك، ديري les lentilles، فهمتي؟ هذا الشيء اللي عطا الله. ديري الريحه، هذا الشيء اللي بلاك جاب لك الله. راجل بحال هكاك قتلتيه بالوضوح، قتلتيه في صحته. والو راه كتصحاب المراة، شحال من المراة غالطه، شحال من المراة غالطه، كتصحاب راسها لا هزت رجليها وجابوا راه هذيك هي المتعه. راكي غالطه. راه كنبغيو نشربوا، راه كنبغيو نشموا، كنبغيو نشوفوا، كنبغيو نعنقوا، وانتيا ملطه، وجهك بحال ولجي بحال ماكا، لا fond de teint، لا شهر مقاد، لا حتى حاجه. اشنو هو؟ فين هي انوثتك؟ ماشي انا ما قلتش لك انت ماشي مراة. فين هي انوثتك؟ مشي عند الانوثة خلص على 1000 درهم وعايش الحياة السعيده، وغيجي عندك غدا ويتوضا وحيدير جنابه كبيره، يحيدها ويصلي حداك ويطلب الله. حتى واحد منه الله، ما كنتي اللي غتحاسبيه راه يحاسبو اللي خلقه منو ليه. يعني حتى هو غيصلي وقد تصلي انت وياه. انت ما تقوليهاش ليه وشوفي غيصبح فايق صلي الفجر وماشي بعيد يقرا القران، بسم الله الرحمن، باغي يتوب الله سبحانه. غلط، الغلط وارد. سيري فكري في هضرتي اللي كنقول لك، سيري فكري في الهضرة ديال اللي كنقول لك وبدلي هذيك السميه، حيديها مثلا، حيدي ديك السميه، حيدي ديك السمية وتقعدي شويه، تقعدي راه انثى، فهمتي؟ انثى اختي، الله يرحم لك الوالدين، وماشي حتى لديك الدرجة عاوتاني. راه كنا غندخلوا للجنة ان شاء الله، وحنا كنبغينا نستمتعوا في الدنيا حتى هي، ما نستمتعوش؟ ها هذوك الضفار مالهم دايرين بحال هكا. كنطيب لولادي، وطيبي لولادك وسكتي. ها هو 1000 درهم سخابيه، طيبي عجني عجني. 1000 درهم في ليله، 1000 درهم في ليله، 1000 درهم. كتقولي لي عطيني 50 درهم كيشرك بالله. 1000 درهم. شوفي الشهوة ديالنا حنا فين كدينا. ملي نقول لكم الراجل غريزه، شدي ديال ما بحال الثور، جيبيه بحال ما كديري، يكون فيه 600 طون، كيديروا ليه خرصه من هنا، كيديروا ليه بحال مكا، كيزكى، كيشدوه من نيفو، يطير لمو النيف ديالو. تي لا كمال كتهضر، كلشي بدا يعارض فيا انا. لا خويا كمال ما تقولش نهزوا البوطه، لا ولا راجل الا ما كانش نهز البوطه. سيري هزي، تهزي دار كامله. شكون قال لك لا؟ غير انا كنأكد لك هذيك اللي خلص عليها 1000 درهم ما كتهزش البوطه. صافي، ما تقولش لي هو الخانزات، واخ هو باغي خانزه في الدار، وكوني لي خانزه حلالا. تعرفيش خويا كمال، الله يسهل عليك ويعلي درجاتك ويبعد عليك شر الخلق ورزقك. الله يحفظك لي خويا سلطان. احلى تحية لك خويا سلطان، ومرحبا بك في اي وقت، وتحية خاصة لك خويا سلطان ومرحبا. 1000 درهم، 1000 درهم في ليله. ملي كتقولي لي نعطيك 20، بغيت نشري جلابه ما عنديش، ها ما عنديش، بغيت نمشي ما عنديش، بغيت نمشي للحمام ما عنديش. 1000 درهم في اقل من ساعة خسرها وجاي فرحان. علاش؟ علاش؟ غنعاود لك تبكي، بغيتش نقلل الاداب ديالك. نتوما خواتاتي، انا كنوضح لكم، سيروا الله يسهل عليكم. عندي معاه ولد اللي مصبرني، هو ظريف ما مزيرش علي، نمشي فين بغيت، ندير اللي بغيت. وسيري هاجر، سيري بعدي مني، سيري. تي ما باغا، تي كتبغيه، تي هاجر كتبغيه. صافي اختي، راجلك راك عارفه مبلي وصافي، سيري امورك تكبري وبعدي مني هاجر. خليني دابا داوي مسطي انايا، هذا مصيبة نتوما. واش نبغي نبدا نغوت نفيق ولادي؟ الجوج انا غادي نتسكن معاكم انا. الله يرضي عليك اختي، الله يسهل لك هاجر، سير الله يسهل. برافو برافو برافو. طلع ليا تعليق. عفاك، خطيبي بلوكاني حيت قال ليا يلاه طلعي تشوفي دارك ورفضت. قال ليا بغيت نتقرب وانتي كتبعديني. خليه مبلوكي، خليه مبلوكي وما تمشيش تطلعي معاه. ولد الحرام هذا غيبقى يعرف. ايه الحياة، اش باغي؟ بدا يشلقم فك وريا هادي. قولي لي بحال هكا، اش بغيتي نطلع؟ ديك الهضرة كاع ما تقولي لي انا. سير نهار تكتب عليا ديك الساعه، اسمح ليا وكبرتي في النظر ديالو. نقول هنا اللي كدير لنا الحرقه، حنا كنبقاو تابعينا. هنا العنب ملي ما كندوقوش كنقولوا عليه خانز. من زمان الزمانات الراجل مع المراة بحال هكا. سير الله يسهل عليك بنيتي. عفاك، ناوي شنو ناوية ندعي الراجل على النفقة، جوج ولاد، لقيت المرأة الأولى داعية 9 سنين على النفقة دبنتو، اش ندير؟ دعيتي تي واخدة واحد السماق، تي واخدة مجوج ومطلق وغادا تجري ودايرة معاه جوج ولاد. والله يعطي، الله يكملكم بعقلكم اختي. على الاقل ملي تزوجي بواحد مطلق، الا كان مجوج ولدي يخاف الله وما سمحش في الاولى، ما يسمحش فيك حتى لا بغى يتزوج. تزوجتي بواحد مطلق، على الاقل خلي ولد واحد غلطه، ولد واحد حقه والوال والده جوج معاه هو déjà مطلق، غادا تجري. طلقي ليا غوز. غوز، فين هي غوز؟ عرفتي هادي اش دارت؟ هادي مريقل هادي. عرفتي هادي اش دارت؟ اش طلعت هادي؟ هادي شافت غوز كدعمني، اش دارت هي؟ بدلت السمية وجات حد كتبت تعليق تاك. شتي صافي بنادم. ها شوف اني stage الحداد صحاب كمال باشا، هذا تحملي كنرضع صبعي. ها جبتك ولا ما جبتكش؟ شكرا يا حيت انت اعتقادك بحال ما هكاك. انا طلعتك وما قريتش. يلاه كتبي سميتك، رجعي. عطاك تصحابيني ما كنشوف. stage الحدان، انا stage الحدان. قلت لك انا المرا كدوز من حدايا كنعرف اش باغا، كدوز من حدايا قد ما نعرفهاش. ها عينيها يدوروا بحال ما كتكون داخله القهوه، نعرف على ما كتقلب، واش على صاحبها ولا على راجلها ولا ما كتقلب على حتى واحد وبغات مع من تجلس. سير الله يسهل عليك. راجلي لا فيتا، راجلي مالو؟ تصدعاتو امو طل راجلي صدعاتو امو طلقها، قالها دابا راني طلقتها. واش في نظرك حل مزيان؟ حنا بعاد عليها. صافي يا شمس، صافي، عيشي الحياة ديالك. حل مزيان، خلي امو تسكت. واش غيدير؟ اش غيدير؟ مو كتنبح مجحومه رايح لا عظم تلهابي. نهار يبسل ليها العظم فمو وتقول ليه ما طلقت، غيطلع معاها القالب، غتعرف وراك انت حاكمه وغتفوتك. سير الله يسهل، كلشي تخافيش، كلشي صالحك انت. اختي المشرفه، طلعيني. كيفاش نعرف واش باغي المعقول بلا ما نفتح معاه الموضوع؟ مواقف اختي، المواقف. لافيتا، احلى تحيه. المواقف الاستاذة العظيمه، ما يهضرش معاك في الحرام، كيخاف عليك. فهمتي؟ المعقول مول المعقول ما كيفوتش 6 شهور، 7 شهور، عام، هذا هو المعقول. صافي، باش يعاود لك على الازليات القدام وعلى صحاباتو وعلى انا، ولا يبغي يبين لك على انه زوين، حيت راجل اللي كيبغي يبين انه زوين كيتسنى ردة الفعل ديال المرأة انها تفتن به، والفتنة كتؤدي الى الحرام. انما انا تعرفيني راجل ندوي معاك بالعبار، بالغرام، الاحترام، التقدير، نكون السند اللي احتاجيتيني، الا احتاجيتيه مرحبا. الله يسهل عليك. فوتيات تبرهيش. وانا تاعي الملعب والمشرفة الزوينة كاينة. انقذيني الباشا، بان ليك اش بان ليك فالراجل؟ منين يتخاصم معايا يجري عليا من البيت، منين نخرج يجي يتلصق. متعة المتعة اختي في داكشي، عنده الشهوة في داكشي. غوز، ها هي غوز ديال بصح، شتيها هي هادي. احلى تحية ليك اختي، ها هي. فهمتينا اختي؟ عندو المتعة في داكشي، عندو المتعة. المتعة انتي contre خطة، انتي ما تمتاتليش، ما تمتاتليش، اكتئبي. كتعرفي ديري اكتئاب، اكتئبي باش ما يبقاش. دابا هو كيدير معاك بحال ما هكاك، كتغضبي انتي ملي كيجيك حزرك كتفاعلي معاه، فهمتي؟ كتبغي ديري الخاطر على اساس ما يبقاش يعاود يدير. هو كيعاود يدير حيت هذيك فين لقى المتعة ديالو. انتي ما تعامليش معاه، غيبدلها. الله يخلي لك الوليدات، حنا في الغربة وراجلي كيبزز عليا نمشيو عند عدوزتي في العطلة، شرح ليا ما عرفتش. العطلة راجلك كيبزز عليك انك تمشي عند عجوزتك في العطلة. ها bon العجوزة ديالك ما تطوليش، ماشي العطلة كاملة دوزيها عندها، فهمتيني؟ ماشي كل عطلة حنا غنمشيو عند امك نجلسو عندها. واش حنا ما عندنا حتى حاجة؟ الولاد انتي شنو غنمشيو نجلسو عند امك تيتينيني نبقى انا في الكوزينة؟ حيت ما يمكنش تمشي عكوزتك وهي غتخدم عليك، ضروري انتي غتعاونيها ولا انتي غادي تخدمي، انتي غديري الشقة بزاف. ضروري ملي غتجي وحده في بناتها، الا ما كانوش كاع بناتها غتعيشي العذاب، فهمتي؟ تاع عكوزتك راه ما كتبغيكش تجي عندها وتيتينيني ولادك، كتقول على ولادك قباح، انت ما نقياش راجلك كلشي هادشي كامل. انا اش قلت لك؟ ما تطوليش هاد عكوزتك يومين وضروري في حالتك لدارك. هذاك الشيء هاد ساره الثقة هو اللي كيخليك انت في مرتبه مزيانه مع عائلة راجلك. عائلة راجلك ما تفتحيش لهم الباب على انك تكوني انت كتعاملي مزيان ولا ديري معاهم علاقة وطيدة، صافي يكفيو انهم يعرفوا لولو مهليه في ولادها وعزه على دارها، صافي ما عندهاش مع خطيبيطي، ما عندهاش مع الناس، ما عندهاش مع الشوقه، وارتاحي ليا مع راسك، راه غيجي منه ما الهم. شوفوا انا ذكية بلا ما نبدل اسمي. شوف شوف هذا باش شتي، ها انت شوف شاش كتبات، شوف. دابا عجبتيني شتي، دابا ملي اش كاين، عجبتك ولا ما عجبتكش؟ ها اش كاين ولا ما كاين؟ شحال من وحده كتصحاب عجبتك ولا لا؟ عجبتك، مشيتي بدلتي السمية بطن، قلتي كمال غيجاوبني. علاش؟ حيت هذيك غوز كدعمو وهو غتجاوب. وعقت بك ولا ما عقتش بك؟ طاج الحدان ولا لا؟ بنتي، بنتي الله يهديك، الله يهديك، اكوني بنتي. انا راه خدم معكم المعقول، وانا راه ما كنغشكم، ما كنكذب عليكم، ما كندير لكم التبع لا حتى شي حاجة. بحال هكا كيضرني خاطر، بحال هكا كيضرني خاطر باش تخدمي معايا القوالب. باقي ما عطيتكمش حتى 2%، 2% ما كاينش. واللي كتعرفني عارفيني انا اساوي، اعوذ بالله من قولتها، عارف كتعرفني مزيان انا اشنو ساوي. والله يسمح لك اختي، ماشي مشكل، انا غنلتمس لك عذر. عرفتي علاش غنلتمس لك عذر؟ حيت الحيل انت عندك الغرض على انك دي مني معلومة وتمشي تطبقيها. الله يسهل عليك السي. يلا قولي المشكل اللي عندك، قولي المشكل اللي عندك. ديرش معايا القوالب. المشرفة عافاك خويا، ها هي الديفات، ها هي طلعت المشرفة. تيفاك القوالب ما قاداش، صافي شكرا. ما تيعاملنيش مزيان ونتخاصم معاه، تيرجع يطلب انه غيولي معاه مني احسن من الاول. شوف يا ديفا، حنا ملي كنكونوا في فترة الخطوبة احلى فيتا، ملي كنكونوا في فترة الخطوبة كيبدا يجينا واحد الشعور على اننا غندمو، باقي ما شبعناش من العزوبيه، كيتسلطوا عليك شي ولاد الحرام تا هما كيدي يقول لك تماك وقيلا زربتي، فهمتي؟ كيجيني واحد الاحساس على ان وقيلا نستاهل احسن منك، فهمتي؟ كيجينا واحد الشعور خايب خايب بزاف. ما نعاود لك تبكي. انا من الناس اللي كنت غنتراجع. انا ملي خطبت بحال تنادم معايا، قلت انا باقي باغي نضحك، انا باقي باغي نلعب، انا باقي باغي نسافر، باقي باغي نخرج مع صحابي، باقي خصوص ملي صحابك كيعرفوك انك تزوجتي، انك غتزوج وانك غتبغي الحياة ديالك. بنادم ما كيبغيش لك الخير، بنادم باقي معطل، كيبدا يقول لك تماك صاحبي وخلينا تيفوت هذا الصيف نمشيو نسافروا، شادي كيجيبك هذاك الاحساس. واش كتبت هذه؟ هو كيبدا يجي هذاك الاحساس، انت كتشوفيه تبدل عليك. اي وحده دازت من هذه المرحلة ديال خطيبي تبدل عليا. دابا اللي خاصك ديري انت هو تحافظي على الكاريزما ديالك اللي كانت قبل، اللي عجبتيه بها قبل، تبقاي مواظبه على ذاك الاسلوب وعلى ذاك الاناقة ديالك، وتمشي عادي، ما تسوقيش، ما ديريش رده الفعل. قد ما بعدتي قد ما هو غيتاكد على انك انت تقدي تفلتي من يده. علاش انت ملي كتوقفي معاه وكتخاصمي معاه كيقول لك لا وانا والله حتى بغيتك وانا كذا؟ علاش؟ حيت خافك يقد، حيت هو غير في شعور ديال الندم، تقدي تفلتي من يده ويندم، كيرجع. ديما بعدي شوية، بعدي، عطية الثقة شوية شوية شوية، ما تبقايش تسولي حتى لا سول هو وغيبدا يسول، غيرجع كما كان. حيت انت ملي كيخطبك دابا المراة ملي كيخطب الراجل صافي كياخذ، كتصافي هي كتقول صافي الرجولة خادمه يعني حبيبي، كتولي احلامك باغا تهضري معاه، باغا تدوي معاه، باغا ديري، كتعطيه انت واحد الانطباع على انه فعلا غيندم. هو ديما لاصقات فيا هاد اللاصقه، مالا ولات كدير بحال ما هكا، فهمتي؟ ابعدي، رجعي كما كنتي مصاحبه معاه قبل. وهاد الخطوة ديال انه خطبك ما تمثل لك حتى شي حاجة، عادية جدا. نشوفي راه غيرجع. اختي المشرفة عافاك طلعيني، كيفاش نقول لصاحبي شري ليا طوموبيل؟ صاحبك نشوفك. ها اوي هاي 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 هاي، دخلوا عندي الانستغرام الجديد، عايدة لا موجود. عندك 200 كا وانت هي هذيك، صاحبك يشري لك لا الجدة، انت هي هذيك يشري جوعي كلبك يتبعك، يشري. هاي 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 هاي، صاحبك بغيتي يشري طوموبيل. الصديق ديالك مهم، نحب الجمال ونقدره حنا كرجال. اش قالت؟ اش قالت؟ ضحكت قالت شي حاجة، نشوف راه يا ربي شوف اللايف. تنتي نقول لك واحد القضية، الصديق ديالك الا كان كيبغيك حبا جنونيا، وانا عارفك انت عندك القدرة على انه يبغيك، وراه هي عرفتها هي، حتى المشرفة فاك طلعيني كيفاش فهمت، هي عرفتها هي، راه عندها 200 كا، عندها 200 كا، عرفتها هي. فهمتي يا استاذ؟ انت كيكونوا عندك امور خاصك ديريها، خاصك ديريها، وهاد الامور خاصك طوموبيل، وهاد الطوموبيل. خاصك تكري، وهو عن طريقه اللي غتكري. كري المرة الاولى، كري المرة الثانيه، كري المرة الثالثه، فهمتي؟ الرابعة ضربي ديال ما مع شي poteau غيصلحها وغيبقى فيك المشكل انتي وغتاثري ويشري لك طوموبيل. ها كنقول لك ياك هو اللي كاري، سير الله يستر عليك. انا كنهضر معاك والله حتى غيشري عليها، حيت هي عرفتي هي اش غيطرى لها ملي غتضرب الطوموبيل، غادا تحقد وغتكتئب وما غتبغيش تبقى تخرج وما بغيش تشوفو، انا خاصاني هادي وانا كنقضي وانا طاطا وانا هادي، غيشري لها طوموبيل حيت هي عندها القدرة وعارفة انه قاد داك هادشي كاين. صح والله. ها هي وحده قالت لي صح، حتى 2021 هذه هي عندها شي صاحبه يشري لها الطوموبيل. صافي أستاذة، الله يسهل عليك. طلع لي تعليق. كاينة راه كمال وصافي. عاوتاني نبدا نقول لكم حذروني وسكتوا صافي. سي كمال جاوبني. كمال عندي لك واحد الطلب، عافاك اعطي شي خطة البنيته اللي عندها 17 عام. ما عرفتش باقا ولا ما باقاش، كنت باغي نقول لها قبيلة دوزي ال privé عندي. 17 عام خاصك هاجر احلى تحية، خاصك تبقى معاها، فهمت؟ ما غتفهمكش، غتعاني مسكينه ديك الدريه، غتعاني. والدريه ماشي بحال الدري، الدري يقاد يقرا عريان، يقاد يقرا موسخ، يقاد يقرا ما عندوش حوايج، فهمتي؟ ولكن الدريه خاصها الثقة، خاصها تهلا فيها باها، ما خاصهاش تمشي بنفسية ضعيفة، حيت كاينه امور اخرى بزاف كتعرض. اودي رب العالي، يا رب العالي، يا رب العالي. الدنيا بعد فين هي مولات الطوموبيل؟ شتا مشات، هربت، دات معلومة ومشات، قالت لنا لا شكرا، ما صيفطت لنا ورده تدل على انها. كمال عندي لك واحد سوسو، مرحبا. الا كانت كتسمعني دابا راه غادي تجي عندي ال privé. مرحبا اختي، انا ما باقيش نسولك، غنتفرج فيك وانا ساكته، ولكن راني يلا صافي. ماشي مشكل، ماشي مشكل. فاطمة لاباس؟ طلع لي تعليق. وليت مبليه بك، الله ينورك دنيا واخره ويحفظك اميره ديالك، الله يحفظك ليا. شكرا كامل. مريم الله يحفظني، يعني مريومه، مريوم بنتي، انتي بنتي. باش غادي نعرف الراجل بخيل وباينه، واش تعرفي الراجل بخيل؟ كتخرجي انتيا وياه، شحال انتي كتعرفيه؟ الناس راه وصلوا باغيين يشريو طوموبيل، انتي باغا تعرفي راجلك بخيل؟ واميره، اميره الفولاد، كيفاش اميره الفولاد؟ شناهي؟ شنو السمية اختي؟ الناس رداو معلومة مشاو يشريو طوموبيل، وانتي باغا باش تعرفيه، باغا تعرفيه بخيل. بخيل راه باين من الطيارة، من بخيل. الباترونات ديال بصح. طوموبيل ملي ما كثرت ما جاتها الفكرة زوينة هربت، بغات تمشي تطبق، مشات عيطت لي دابا قالت لي غدا خاصني نكري طوموبيل وما عرفتش كيفاش، قال لها صافي انا غنكريها لك، وغاده ما كثرت ما عجبتها الفكرة، وانتي باغا تعرفيه بخيل. ويلي نعاود لك تبكي. بغيت نرجع راجلي، وراجلك عليه فيه ما يرجع فاطمة الزهراء ولا والو؟ ها راجلك مقتنع انه ولا رجع؟ شنو السبب علاش طلقتي؟ يلا فاطمة الزهراء بدعي، قولي اختي. ياقوت خطيبي من سافر برا قال لي ما عنديش الانترنت وكنشوفو اونلاين في الواتساب. تيسيري قلبي على راسك. ها ياقوت، ها ياقوت، قديمة وغشيمه عندي، انت قديمة عندي وغشيمه، هبوله، فهمتي؟ قديمة وغشيمه. راه لك بس خطيبي في برا ما عادش باغا تولدي هذا الخطيب ديالك انت. هو تيسيري راه قلت لك شحال من مرة راك كتراجعي وكتضيعي في الوقت ديالك، كتشوفيه اونلاين ديما. واش بغيتي يغني لك بالشلحه؟ الشنونو الشنونو. حياة كاديري مرحبا بك. مشرفة صاحبتي خطيبها، صاحبتك مسكينة، خطيبها عسكري في الصحراء بفلوسو وبدارو وما فيه حتى بلية، وخلاها تخدم في المشروعها. شنو دير؟ واش دير لك في الصحة والعمر؟ صاحبتك قاضية الغرض وانتي مقابلة، يعطيك الجهل. سيري ديري شي حاجة تنفعك انتي. سيري صاحبتك راه عارفة اش كدير، انتي اللي ما عارفة اش كدير. صاحبتي تي شنو انتي؟ اشنو انتي؟ سيري بعدي من صاحبتك وسيري ركزي في حياتك. سيري صاحبتك راه مدابرة على راسها وعاده مشروعها وبفلوسو، وانتي بقاي مقابلها، بقاي مقابلها انتي صاحبتي. وسيري الله يسهل عليك اختي، الله يرحم لك الوالدين. سيري سيري ديري شي حاجة تنفعك وبعدي من صاحبتك، صاحبتك راه كتضحك عليك. لافيطا احلى تحية ليك. يلا دوي مع هادي صاحبتي، حنا سالينا مع الناس اللي عندهم مشاكل، تتعاودي لي على صاحبتي انا. صاحبتي راه زيدي بفلوسو وبمشروعها وتي شنو هو؟ انا كنعاودها كامل. سيري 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 كوراك ناعسه. هما ما بغاتوش يتزوج. لا حول ولا قوة إلا بالله. مكمل معد هادو اللي كيكتبوا التعاليق ملي كيقراو انني انا كندوي مع وحده على صاحبتها كيقول جاوبنا حنا بعدا، جاوبنا حنا. واش صاحبتك؟ صاحبتك ناعسه وعاد غدا غتصبح خدامه في مشروعها وراه قادرة وراجلها قاضي الغرض عنده فلوس وحنا كنتعاودوا عليها. ماشي شغلي انا، راه حدايا، ماشي شغلي. هي قولي لي انت راه حدايا، ماشي شغليش. مزيان تبارك الله. قالت لك راه حدايا، ما شغليش انا حداك ولا ما حداكش، ما شغليش. صافي سالينا، جاوبتك جاوبتك صافي، ما بغيتش. قولي لي ما علاش باغا صاحب صاحبتك؟ راه خاصها تحمد الله. صاحبتك الا فتيها انتي، عاد ما بغيتش ندير لكم مشكل بيناتكم. الا فتيها انتي غتجي الصاحبة غدير لها الراجل وغتبقى هي لا بلا مشروع لا بلا راجل. وقول صاحبتك تمشي تحمد الله وتشكره وتصنت العظامه. ما عرفتش بغات بواحد جالس عاد دابا كيعطيها الودنين. جاوبنا كما فاطمة الزهراء كتبي وناري خاطئ. لا فيطا صاحبتك. الناس راه سمعي سمعي الناس، سمعي الناس راه كلبي كيضرني انا. سمعي سمعي راه ملي كنسالي ال live عاد باش كيبدا عندي العناء انا. قسما بالله ملي كنسالي ال live عاد باش كنتفكر شي وحده قالت شي تعليق اثر فيا، حيت راه كاين اللي كتاثر فيا واخا ما نبينش لك. بحال مرات 17 عام، مرات 17 عام راه ما غتحيش ليا من بالي. دابا مشيت وغادي غدا في الطوموبيل ومفكرها صافي انا وليت مسودن. ولكن 17 عام ما تقدش تاخذ معاه شي قرار، حيت السيدة قاصرة خاصة بزاف، هذاك الشيء اللي غدوز منه خاصها تدوز منه، حيت هو اللي غيقوي ليها شخصيته. وقيلا وصل الوقت ديال النعاس، ياك؟ ياك وصل الوقت ديال النعاس. بان ليا غنبدا نهضر شي هضره غيقوي ليها شخصيتها، غيقوي ليها شخصيتها. مالكم نيري الجهل. سوسو راه خاصها تدوز من داكشي، انا عارف اش كنقول. السيدة خاصها تدوز من داكشي. انا اهم حاجة بغيتها تركز عليها هي انها تقرا. الله. كمال، واش قريتي في المنصور الذهبي؟ شيماء الندي، قريت في المنصور الذهبي ولكن ماشي مع عبد الرزاق. عرفتك وقعت. شيماء لاباس؟ بخير؟ امور هانيه؟ اش اخبارك؟ ها ها ها، كضحكي. هو انا هو كمال. مرحبا بك شيماء. شنو كتبت؟ كمال. بدي كي دايرة اختي؟ لاباس؟ بخير؟ امورك هانيه؟ اش خبارك؟ عقلتي ياك؟ عقلتي؟ اش كمال هو كمال ولا تبدل؟ جاوبيني شيماء. شتي كنت حداكم. رايات عليهم. هو ياك ولا تبدلت؟ تبدلت بزاف. طلع لي تعليق على الأستاذة العظيمة ناري، ناري مشرفات بهدلتهم، مشرفات ناري كرا كيشوفوا بعين، فاهم؟ كريمة مالك. المشرفة عافاك، خطيبي دابا شهر ما هضرش معايا، كنفكر نقول له الله يعاونك باش تنصحني حيت تناقشنا نقاش بسيط صعب. قلت لخادي حورية تصنتي وقع ملي هضرت مع الخطيب دابا ياك تصنتي عادي، هادشي عادي، هادشي ما تبقايش تحكري، ما تبقايش تحكري وعطية اتساع شوية، فهمتي؟ عطية اتساع شوية راه غترجع الامور كما كانت. يمر من باي باي. سمعتيني حورية؟ سمعتي ولا ما سمعتيش؟ عافاك جاوبني ضروري. كوين جاوب اختي، جاوب اختي. مرحبا، مرحبا بكوين، تصبح على خير، تحياتي اختي. نايا كتبي لافيتا، احلى تحية ليك اختي، تصبحي على خير اختي. يا طيب القلب وينك حرام مشتاق لك يا حياتي. شنو هي دي؟ امو ما بغاتوش يتزوج نهائيا وما حاولاتش حتى تشوفني، وهو ما قادرش يتفارق معايا وما عرف ما يدير، يمشي بحاله. غدا مع الصباح غتفارقي معاه، هو السبب، هذا هو السبب الوحيد اللي غيتخليه ياخذ قرار. شوفي والذي لا رب سواه، كون بغى يتزوجك يتيقن عمو. الام غالبه عليها العاطفة، الام معمره غتفوت ولدها. الا كان مصر وشافت عدو، شافت القناعة في وجهه على انه غياخذك صحة، غتمتثل، غتمتثل وغتحاربك من بعد، انها طلقك من بعد. انت غاده معاه في الحروبات وانت اللي غتكسب، فهمتيني؟ غدا ان شاء الله تبداي مع هذا، طيعيش مع الوقت. وشريفه طلعيني please، انت لك تغني ناخذك انا ميا، حتى واحد ما غادي. واش مريضه انت؟ واش انت كتعرفي راجل، رجل قيادي عارف بينه وبين اللي خلقه، مقتنع بك غياخذك. شي حاجة امي اختي، اي امي رجلي ضرتني، حقا ودني، حقا بلاتي الشتا تصب باش تنوض الزريعه باش نحصدوها. تخربيع. كنديروا اليقين بالله سبحانه، كنتوكلوا على الله في الزواج، لا ان ولا حتى هضره خاوية هادشي. خليني مشرفة طلعيني please، راجلي. خطف ليا ولدي في المغرب، ولكن هربتهم الحمد لله ورجعتهم لفرنسا. صافي، واش بغيت؟ مشرفة طلعني please، راجلي خطف ليا ولادي في المغرب، ولكن واش السي الخاطف؟ واش كاين السيبه عندنا؟ متبقايش تشوفيه، متبقايش تشوفيه، ما يعرفكش. انا نازله وبعدي منه. خويا جاوبني عافاك. مرحبا. بغانتي هادي قالت لينا راجلي تحدى العالم وتزوجني، الحمد لله عندنا جوج وليدات. يا الله، شتي الرجال، شتي الرجال، وعاقله عليا، ما نساتاش، ما نساتاش، عارفاه تحدى العالم، بتحدى العالم كله وانا ما قالش وياك، وبقول للدنيا بحالها ان انا بهواك، وان انت حبيبي وقلبي وروحي معاك، قربني خدني اليك. واعر واعر، خدني واعر. ودي ريان، ودي ريان. قولي قولي اختي قولي. خويا كما راجلي تخاصم معايا ومشى للمغرب وقطع عليا اتصال، كيفاش نتعامل معاه من يجي من السفر؟ تي في كاينه حياة، مشى للمغرب لا يجيبو. هاي هاي لا حول ولا قوة إلا بالله. قطع عليا الاتصال، كيفاش نتعامل معاه من يجي من السفر؟ خاص الكانو ديال الباب في إيطاليا. هنا لو كنت منك أنا نحسب ربي ما خلقوش، نحسب ربي ما خلقوش. شنو هو كاع؟ شنو غتكملي معاه زعما؟ اش غتستافدي؟ وليداتك عندك، امورك طيبه. ها معرفتش نجري عليه انا، والله تنجري عليه. المشكل اللي كاين في هاد العلاقة هادي، هاد العلاقة فيها الغدر، سمعتي حياة؟ هادي علاقة فيها الغدر، هادي علاقة فيها قنينيه نقنيلك، وهادشي ماشي وريد اللحظة، ماشي بشا كان معاك مزيان وبشا، لا، كاينه امور، كاين بزاف د الحوايج. هانتي شتي باش تعرفي، باش تعرفوا كلامي راه على صح. ها هي قالت لي بصح، شي ماشي وريد اللحظة باش نهود. انا كاين معايا واحد الانسانة عايشين في الغربة، هودت المغرب، قطعت عليها اتصال، كاين الغدر، كاين الخبث، كاين علاقة ما خاصهاش تستمر، ما عايشين حتى شي دور نتوما سوى انكم تضروا بعضياتكم. اختي اسسي لطلاقك، ما عندك مناش تخافي، في مجتمع كيقدر المراة، فهمتي؟ كوني طموحه. شحال في عمرك؟ العمر رقم، فهمتي؟ تهلاي ليا في راسك. شحال عندك ديال الاولاد؟ 40، ماك 40، باقا عدتك على 6، باقا عندك واحد 30 عام ديال هلاواز ديلاوا، من 40 وليدات جوج. شوفي الصفار اللي قلنا، بعدي من داك المسخوط الوالدين، بعدي منه، بعدي منه، عيشي راسك ولولادك. شوفي الشهوبية، بدلي اختي، بدلي، بدلي، ماك شرفتي 40 عام باقا، والله الا باقا، بلا باقا هكا ديري بنت بلادي، نعرفك انا، خاص البال ديالك يرتاح. معلمه ناري شيماء. شو شو هذه مقوله، هذه مقولة كنت كنقولها ملي كنت كنقرا. الدريه قرايه معايا في المدرسة وكانت قريبه مني شويه، يعني دازو شي علاقات، كانت قريبه مني. كنت كنقول لهم سمعوا شنو قالت. انا ما عقلتش على هذه القضيه، كان فكرتيني فيها، تحية لي. قالت لي: كمال، كنتفكرك غير فاش كنتي كتقول ما كتحترمونيش وغادي تندموا. وندمتوا ولا ما ندمتوش؟ شيماء، ندمتوا؟ تفرتكات الجوقه. ليام انت فين رجعتيني؟ شوفوا هادي: كمال عفاك ندمنا. باقا شوفي باقا الحياة عن جدهم. دابا وليت كنقول عن جدهم. احلى تحية لك اختي شيماء ومرحبا بك، مرحبا بك في اي وقت. دوزي الخاص الا كانت عندك شي استشاره، ومرحبا نقدم لك اي خدمة بغيتي. كانت عزيزه عليا الدريه، ما عندي بها حتى علاقة شخصيه، ولكن كانت عزيزه عليا بحال اختي. اختي هي اصلا كانت كتجمعنا. خويا كمال جاوبني عافاك. مرحبا حياة، صداقه ديال الاعدادي. احلى تحية ليك اختي. كمال عافاك، الوالد ما خلانيش ندخل la salle، عيت معاه، كيفاش نقنعو وانا خدامه؟ قال لي حتى نمشي لعند راجلي. ايوا هاد الخدمة عندك الشاط من الناس لاله سعاد، ها خدامه ومهليه في راسك وبغا تدخلي la salle. اييه كون درتي لي 500 درهم في الشهر لباباك، قال لك سيري عند صاحبتك دوزي عندها السبت والحد. ما تهضروش ليا مع بنتي. لا هضر خوك يقول لي سير تجيبها وحكم عليها. ايوا شاط لي منها، شاط ليها صداع الراس، كبر وصرف وخلص. ياك سعاد، كلامي صحيح؟ الشاط له منا والو. ايوا واش خاصنا نديرو؟ شي سيرفيطه من ديكاتلون، فهمتي، شي جلابه، وغتشوفي الامور كيفاش غتولي طيبة. الله يسهل عليك خويا كمال. عندي صاحبي يصرف علي اي حاجة بغيها، ولكن ما تنبغيش. ينعل جدك حياة، اللي بغاو طفروه. سكتي، صاحبك مشى، غادي يجي باترونات هنا قانين. سيري حياة، الله يسهل عليك. سيري، اللي بغاو راه ما طفروه. سيري ها ستري راسك. عندي معاه ولد وهو لاباس عليه. يا فاطمة الزهراء، نسيت اش قلتي لي في الاول. فاطمة الزهراء عاودي كتب، انا نشوف لك التعليق ديالك. اقسم بالله العظيم حياة راه قلت لك اشنو خاصك دير. راه اللي كي راه تزوجوا على حب ما طفروش، فهمتي؟ ما انت عايش، فهمتي اش بغيت نقول؟ ما غنسمحوش تلقاو بديل، ما غنسمحوش عادي. وقد ما انت ما كتبغيش قد ما هو غيتهلا فيك. نهار نلقاو واحد يعجبنا ماشي نبغيو. الهدف ديالك ما عمرو يكون حب. حب كيجي مورا الزواج، حب مواقف. قد يعجبك شكلا ولكن ما يكونش وفيا بحاله. فكري فكري، اعطيه فرصة، اعطيه فرصة. تحاوليش تخسري كاع على ديك الدرجة. شوفي من جميع الزوايا. سولي اللي تزوجوا على حب ما فوتوش 3 سنين، واللي واخدت واحد عجبها لقاتو زهواني، فهمت؟ كاين امور خاصك تردي ليها البال. الله يسهل عليك. دريات وقيلا عيت ياك، ملي كنشوفو كنبدا نهضر بشوية رانا عيت. خطيبي صونا. صونت ليا ختو قالت ليا سلفيني 500 درهم، عارفاني ما خداماش، واش عادي؟ شمن عادي؟ ما عندكش، ما عنديش. سلفتيها؟ سلفتيها؟ ما عنديش بالعمى، ما عندي. كانت عندي حبيبتي نعطيها لك، تمشي تعاودها لما اش لاه بيا هاديك، عارفاك ما ترديهاش. سمعتيني؟ ما عنديش. ما تعامليش معاها، تعاملي معاها ما تكسبي محبتها ما والو. الثقة، الثقة هو السلاح ديالك الدائم والابد، الدائم والابد. نعاود نقولها ولا نسكت؟ OK دريات، غادي ندير بحال ما هكا، غنوريك بحال ما هكا. غادي نشوف خويا كما صيفط لك في الخاص، ياك اختي؟ مرحبا حياة. خودي اللي باغيك ماشي اللي انتي راكي تمحني اختي. 1000 درهم للشهر، هو ضد الفكرة ديال la salle. تي غادا البارح بابا غندخل la salle ب1000 درهم وانتي ما كتعطيش 4 ريال. راه قلت لك تيا خاص اللي يشدك يعطيك. واش تيا مريضه؟ على حنا كنقولوا للوالدين داكشي اللي كاين. انا كنت كنشري سروال ب 4000 وكنقول شريته ب 50 درهم. كنشري سروال ب 1005، ماشي ب 1005، ب 500 درهم، كيقول لي داك بشحال؟ كنقول ليه ب 3000 ولا 2400، كيقول لي ايوا لقاوها عندك. واش تي هو ضد الفكرة la salle دايرة لي تي كتعطي 1000 درهم. صافي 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 صافي، كنت غنكسير ياك. هو ضد فكرة ديال la salle المختلط. انت باغا تدخلي la salle سعاد فيه الدراري والدريات، كاينه ولا ما كايناش؟ سعاد باغا تدخلي City Club وباغا تلبسي الكولون وباغا تدوري وتعرفك هو، لا ما يمكنش. ومالو للدرجه؟ لا، نحيدو لي 1000 درهم، نحيدو ليه 1000 درهم. سعاد حيدي لي 1000 درهم. شوفي تصنتي لي خوك انا، حيدي لي 1000 درهم، حيدي لي 1000 درهم. غيبدا يمتات. يلا سيري الله يسهل عليك، حيدي 1000 درهم صافي. وكعاي وغضبي. ومن هاد الايامات، من هاد الايامات، شحال يوم في الشهر، من هاد الايامات بدا يتقلي في الهضرة وبقى يتقلي، ماشي تقلي من الشوفه فيه، يكون هو البلاصة اللي عمر فيها. سيري ما تجلس على الكبده، ما تجلسيش فيها انت وغادا الامور وغادي تشوفي. وحيدي 1000 درهم الشهر الجاي، حيدي 1000 درهم صافي. غيقول لك سيري لاصه واخا يكعيكع ما تخافيش. سعاد كمال تيقي في خوك، انا راه خوك ما بغيتش لك المضرة. هانتي 1000 درهم ديالو غنحيدو ليه، ما غنعطيوش ليه ونحطوها في واحد البلاصة. نهار غيهضر معانا وتحس بيه بدا يتقرب وانت عندك مشكل وكذا وانا هادي غادي نعطيوها ليه. جاوبني عافاك الله يرحم لك الوالدين، راجلي كبير عليا بزاف ب40 عام، عييت. فاش علاش انت ما خاص ما بغيتيش تعياي؟ كبير عليك ب40 عام وما بغيتيش تعياي؟ ها العادي هو انك تعياي 40 عام. على انت نجاوبك انا، حضرتيني نهار خدتو، خدتيه، خدتو، خدتيه، تلفتيني. الله يعطيك مصيبة انت وداك الراجل. نتوما ورا لا ترموا بانفسكم الى التهلكة. انت 40 عام وكيكو، شنو هي كيكو؟ تيا شنو سميتك؟ كريمة سميتك؟ تي دايرة كيكو ولا شنو؟ شنو شاد الحالة هادي؟ شاد الحالة شنو؟ مربيه اطفال انتي، فرمليه صافي. علاش شكون كامل؟ سعاد مرحبا. سير اختي، قيتيني عييت، قيتيني عييت وتهديت. انا باقي عندي واحد 3 الشرطات هما اللي غنعس بيهم، فهمتي؟ غدا نمشي نخدم بيهم، نجلس قهوة نشربها مع 9:30 ل 10، هذيك الساعة غادي تجي الطاقة شوية l'énergie مع هادي. هاجر شو قالت لي سميتها؟ هادي مال هادي، هادي مالها تخليني، هادي اللي غتكمل لي البيات. واش انا شكرا هاجر، شكرا شكرا. واش راه كله كيفاش كيفكر، غير باش نقول لك تبعات سطيك، تبعات سطيك. تبع. نشوفو فيصل، هو فيصل غنلعبو مع جولة. واحد الدري مصاب.